الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم يا رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، يا فاطر السماوات والأرض، يا عالم الغيب والشهادة، لا إله إلا أنت سبحانك ما شكرناك حق شكرك، ولا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، ولا إله إلا أنت سبحانك ما قدرناك حق قدرك. اللهم إياك نعبد، اللهم إياك نعبد، ولك نصلي ونسجد. نرجو رحمتك ونقشع عذابك، نرجو رحمتك ونقشع عذابك، إنك الجد بالكفار ملحق. اللهم اسألك الجنة الفردوس، اللهم اسألك الجنة الفردوس، اللهم اسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار، ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك. اللهم أعتق رقابنا جميعا من النار. اللهم اهد شباب المسلمين، واهد نساء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز المسلمين في كل مكان، اللهم أمور المسلمين في كل مكان، اللهم أمور المؤمنين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز المساكين، اللهم أعز المساكين، اللهم اسألك المساكين ونبتهل إليك ابتهال المذنب بالدليل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وصلاتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كثيرا يا الله، يا الله، يا الله.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Thank you.